البنات، واش راكم؟ توحشتكم بالبزاف. Voilà، فيديو جديد، نهار جديد مع بشيره cuisine vlog. نزقم l'appareil تاعي. واش راكم؟ توحشتكم بالبزاف. Voilà، جيتكم اليوم بفيديو جديد. بغيت نشارك معكم البريوات اللي غادي نديرهم، بريوات بالسبانيخ وال saumon، c'est ça. هاوليك saumon، هذا saumon fumé، قطعته en petits dés هكذا. هذا ما يطيب ما والو، راه fumé، راه طايب وكلشي. عندي les épinards، ها هما les épinards تاوعي. انا كنت غليتهم من قبل، فورتهم ما غليتهمش، وكي نجيب الكثرة نفورهم ونديرهم في ال congélateur. هذه جبتها من ال congélateur الصباح باش نستعملها هاد العشية. عندي bien sûr باش نشحر les épinards تاوعي. عندي بصله كبيره، ولا ما كانش كبيرة ديري زوج صغار. وعندي هنا توما en poudre، bien sûr الملح والبزار، c'est tout. ما ديري حتى عطريه. اللي يحب يدير جوز الطيب يديرها، انا ما نحبهاش. انا نحبها surtout في les gratins ديال les pommes de terre. Alors واش نبدا ندير؟ Bien sûr fromage، هاوليك fromage râpé. عندي انا ال fromage rouge، فرماج حمر. وعندي الورقة شريتها الصباح، ورقة صغيرة وقطعتها على زوج. بغيت نديرهم sous forme de بريوات هكا مثلثين. ها هي قطعتها على زوج باش تخرج لي بزاف bien sûr. وعندي fromage à tartiner، fromage هذا مرة نستعملوا les بريوات، les quiches، كلشي. ها هما هاد الفرماج هايل، و sinon ديري جبليك كيما حبيتي. Alors دوك نروح لوسمو البوطه، غادي نشحر les épinards تاوعي، نشحرهم bien ونعاود نرجع معكم في plan de travail باش نوري لكم كيفاش درت. حتى يتشحروا les épinards تاوعي مع البصله والثومه وشوية ملح وشوية البزار، نخليهم يبردوا bien باش ما يدوبليش الفرماج. يبردوا très bien، عاد نزيد ليهم الفرماج ونزيد ليهم هذاك ال fromage à tartiner. D'accord، بقاو معايا. Voilà البنات، هام ليك les épinards تاوعي نشفوا كاع يتيك من الماء. شحرتهم ببصيله وشوية ثوم، بزار، الملحة ما تكثروش، les épinards مالحين. ال saumon راني قطعته en petits dés، زدتو على les épinards. ما تملحوش بزاف parce que كاين فروماج وكاين هدايا saumon fumé شوية مالح. Alors انا قللت الملح كي كنت نشحر فيهم، درت غير شوية، غير فتيته برك. Voilà، ها هما. واش نزيدو دوك؟ نزيدو الفرماج. ها هما هاد البريوات تقدري ديريهم بلا saumon، ما كاين مشكل، ديرهم غير ب les épinards والفرماج يجوا بنان تانية. بغيتي عندك ال thon ديريهم بال thon، عندك كروفات ديريهم بكروفات، كيما حبيتي. Même انايا تنديرهم كي ما يكونش عندي حتى حاجة، نديرهم غير ب les épinards والفرماج، يجوني روعه روعه روعه. هنا نزيد تاني هاد fromage à tartiner، ديري قسم حبيتي انتي. Voilà، انا درت جهد قيس ثلاثة المغارف كبار، malgré درت زوج راهم عمرتهم bombé. دوك نخلط هادشي كله. Voilà، خلطي كلشي حتى يدخل كلشي في بعضها كاع، ينسجم l'appareil، تنسجم كاع بعضها. الفرماج ياخد حقه، les épinards، كلشي خلطيهم باش يجوا كاع مزيانين. ماشي ولا ما خلطتيش بدا يجيك الفرماج بجيه، les épinards بجيه، وهادو مال ال saumon بجيه. Voilà، هاكا تخلطيهم حنونتي. Voilà، يجوا هايلين، surtout المحبين ال saumon. الوحدة اللي ما تتحبش le poisson ديريهم قلتلك غير بالفرماج ولا بال thon، حتى ال thon c'est du poisson، ديريهم غير بالفرماج. انا شتي les épinards نديرهم حتى بالبطاطا تيجوني بنان. Voilà، راني خلطت هادشي كله. دوك نبدا نحل الورقة تاعي ونبدا نفاصوني البريوات ديالي. نغسل يديا ونجي. Voilà البنات، راني فاصونيت وحده هكذا مثلثة. دوك نعاود وحده اخرى معكم. Bien sûr الورقة غزاله، انا تناخذها من عند واحد في درب السلطان، تهبل تهبل. كاين اللي تاخدي الورقة من عنده تتقطع، هذه لا لا، مالفه ناخذ من عنده، ولكن عنده الزحام بزاف بزاف. هايك انا قاسماهم على زوج. دوكا واش ديري؟ من جهة القطعة ديريها هنا. قلت له oui. Voilà, j'espère راكم تشوفوا معايا ياك. Voilà, تلوي هكذا، ديري حشو هنا، نزيد نعمر شويه باش تجيني bombée. Voilà, نديرها هكذا، شوفي، وعبزي، نزيد ندور من جهه الاخرى وعبزي، ونزيد ندور هكذا. J'espère راكي تشوفي هكذا، ونزيد la troisième هكذا. وهاد الشيء اللي شاط، soit ديري طحين بشويه الماء باش تلصقي. الا كانت شيطه هكذا، خدي معاها الخاطر، لصقي هكا، دخليها كي شغل كي تدخلي une poche. Voilà, انا هكا تندير ليها، بحال نخشيها هنا في l'en كي شغل ديري une enveloppe. ها voilà, هكذا تشديها مزيان، ما تحلك في المقله ما والو. هكذا، ها هاي لك مثلثه اخرى. نزيد نعاود واحده اخرى معكم. كي تكون الورقه مليحه تعاونكم بالبزاف، الا كانت الورقه خايبه ما تعاونكمش في الطي ديال البريوه. قلت لكم ديري هكذا، تطوي من جهه هنا، تخلي غير direct droit. من هاد الجهه اللي قطعنا يكون هكا مقبقب هنايا، هذا تطوي هكذا باش تجي ورقه هكا طويله. نديرو la farce تاعنا، ها هي، نطويو، نديو لهاد الجهه وحنا نعبزو، ومن بعد نعاودو نرجعو لهاد الجهه، ومن بعد نزيدو هاد الجهه، ومن بعد لهاد الجهه. Voilà, بقى هاد الشي شايط. كيما قلت لكم، اللي تخاف ما تتعرفش تطويه، ما عندهاش la main، دير شويه طحين ولكن تقطعي هاد الزايد، ديري شويه طحين وشويه الماء وتلصقي. انا c'est pas la peine، انا نديرهم هكذا، جاوني sur mesure. Voilà, ها ها اختي، voilà, شتي، و même كي يتقلاو والله ما يتحلوا. زعما صدقوني، هادو المبتدئات، انا ما رانيش نقول لكم راني professionnelle، حتى انا بحالكم، تعلمت غير من يوتيوب. À chaque fois يجيني الجوع نوض نقلب في يوتيوب ما ناكلوش نطيب et voilà. D'accord, نزيد واحده اخرى معاكم، هاي ليك، يلا، لاخاطش هادوك السيجار يجيو الناس ساهلين. هاد شغل البريوه كاين بزاف اللي ما يحبش يديرها، يقول لك ما نعرفش نطويها. هي سهله، بالعكس انا تجيني بريوه احسن من ال cigare. Et voilà, هاي لك الورقه تاعك باش تجي directe، لوي هكذا على قياس البريوات اللي درتي. Voilà, ندير la farce ديالي et voilà. Alors ونبدا هكذا، نديرو نضرب من هنا من الاول ونعبز باش تجيني مثلثه مزكمه، نزيد نضرب الثاني من هنا، نجيبها هكذا ونزيد هكذا، راكم تشوفوا، ونزيد هكذا. والشايط كيما قلت لكم. Alors وحده اللي ما تتعرفش، alors نوري ليها كيفاش دير. اللي ما تتعرفيش حنونتي، هاي ديري كلشي بيدك. اللي ما تعرفش ندير هكذا، اللي تخاف ما تطويش ليها هكذا et voilà، وتلصق automatiquement comme une colle. Voilà, تحبي تحيدي داك الزايد حيديه، ما تحبيش خليها. هاي لصقت carrément، ها هي. نكمل البريوات ديالي ونعاود نرجع معكم. البنات، راني رجعت معكم بعد ما كملت البريوات ديالي، ها هما. Voilà, البريوات واجدين ناضيين، الله الله على حبه حبه ما صغيره على اختها، وحده ما كبيره على اختها. Voilà, كيما وريت لكم البنات، ديروا هذيك الطريقه غادي تعجبكم بالبزاف وساهلين. هاد الطي انا تيجيني ساهل على البريوات سيكار. دوكا انا راح نقليهم ونوريهم لكم في الصحن التقديم. Bien sûr قبل، bien sûr ما نقليهمش دركا، كي يقرب الفطور ان شاء الله، نحب ناكلهم سخونين. كي يقرب الفطور نقليهم ونوريهم لكم في الصحن التقديم. Voilà, اللي تحب ديرهم في ال four ديرهم في ال four، ولكن غادي ديري لهم شويه الزيت. Voilà, وتفرشي ورق الطهي في اللاطه ديالك. انا ما تيجونيش بنان في ال four، pour vous dire، البريوات ما يجيونيش كاع نهائيا بنان في ال four. انا je préfère نقليهم، يجوني croustillants. Déjà الورقة ديالها هنا الا باتت تولي كاع لاويه. Alors je préfère نقلي بشوية بشويه، قسمه ناكل في الفطور، يجوني هايلين malgré santé، الله غالب، mais y a des gourmandises في رمضان، on se gâte un peu. يلا بسلام عليكم، à tout à l'heure في صحن التقديم mes بريوات. Voilà البنات، هامليك بريوات ديال les épinards و والسلمون. وال saumon، les épinards et saumon، خرجوا هايلين. هامليك هاي la vidéo تاعي، j'espère تعجبكم. Voilà باش نقول لكم صحة فطوركم، تفطروا بالصحة والهنا. يلا بسلام عليكم.